هل يصير؟ هنبين بالعقل وبدون وبالعلم القاطع. طيب الزاحف بعد ملايين السنين من وجهة نظر النظرية يصير إيه؟ يصير طائر، والطائر يصير حيوان ثدي، والحيوان الثدي منه القردة، والقردة تبقى إنسان. يعني أن الإنسان حسب هذه الركيزة الثانية أصله إيه؟ قرد. طبعا هنبين راح نناقش هذه بكل الموضوعية. الركيزة الثالثة ودي من أخطر بقى الركائز اللي هي آلية التطور، الميكانيزم. الركيزة الثالثة تتكلم عن آلية التطور. آلية التطور بيحدث ازاي؟ ما هي كم آلية فيه؟ 5. 5 آليات. 1 الصدفة. 2 الانتقاء الطبيعي. 3 الصراع من أجل البقاء. 4 الطفرة الوراثية. 5 توارث الصفات المكتسبة. توارث الصفات المكتسبة. نقول تاني لأهميتهم. نعم. أول حاجة اللي هي الصدفة. وبعدين تاني شيء الصراع من أجل البقاء. ثالث شيء الانتقاء الطبيعي. وبعدين رابع شيء الطفرة الوراثية. خامس شيء توارث الصفات المكتسبة. أدي ركائز النظرية وآلياتها. وهذه راح نناقشها بكل طبعا على مدى الحلقات. هنمسكها حتة حتة وأقول بالدليل القاطع وبالعقل الهادي وبالبرهان الواضح إن شاء الله. الركائز دون ما تحيز. راح تناقشها واحدة واحدة دكتور معنا. طبعا بإذن الله إن شاء الله بإذن الله. طيب دكتور، هل يمكن التوفيق بين الاتجاهين؟ يعني في بعض المفكرين كعباس محمود العقاد، كنديم الجسر، كطنطاوي جوهري، ربما كمحمد رشيد رضا، طرحوا إمكانية. يا جماعة أنتم لماذا تجعلون المسألة إشكالية؟ ممكن نوفق أن الله سبحانه وتعالى خلق بدء الخلق في الخلية الأولى ثم تطورت بالتطور الذي قال به داروين، فنكون جمعنا بين الاثنين ونحل الإشكال. الإشكال في أن الله خلق أو لم يخلق. ردي الشكلية في التطور هذه قضية اجتهادية. ردي نعم. مع احترامي لكل الأسماء ومن أفاضل وكل واحد قيمة في مجال تخصصه. نعم. بس هؤلاء ليسوا دارسين العلم الطبيعي، لأن في الأصل النظرية تعلق بالعلوم الطبيعية، فلازم اللي يفتي واللي يتكلم فيها يكون أحد علماء الطبيعة. على أي حال لا يمكن التوفيق. أنت لا تؤمن بالخط التوفيقي. مش أنا بس، كل العلماء الراسخين في العلم لا يؤمنون بعملية التوفيق ما بين، شوف أصلا أنه حاجة من الاثنين، يا خلق يا تطور. يا خلق أصل الأنواع الأوريجين في سبيشيز، يا خلق يا تطور. داروين وجماعته خدوا بالتطور، أما المؤمنين بالله خدوا بالخلق. طيب تقول المؤمنين بالله، لكن يقول لك يا أخي هذه قضية علم، لا تدخلني في الغيب. أسمع منك الجواب ولكن بعد الفاصل. دكتور، سألتك قبل الفاصل هل يمكن أن نجمع بين ما يقوله الداروينيون البيولوجيون التطوريون وبين ما يقوله المؤمنون بالخلق المباشر؟ قلت لي لا يمكن الجمع. قلت لك أنهم يتهمون الذي لا يؤمن بالداروينية أنه يعول على الغيب، وأنه ليس من العلماء وإنما من الإيمانيين. كيف؟ على الحال دي القضية الكبرى اللي احنا هنناقشها طوال الحلقات. ممتاز. رح نجي عليها. نجي عليها طبعا. لكن بدي أقول إيه؟ يعني أن هناك علماء مؤمنين تماما. ناخذ كده على سبيل المثال. نعم. أينشتاين مقولاته الشهيرة: علم بلا دين علم أعرج، وعالم بلا إيمان ليس بعالم. ده كلام مين؟ كلام أينشتاين. وبعدين وصف خالق الكون بأوصاف العقل السامي، العقل اللامتناهي، العقل الأعظم، العقل اداله كل صفات التكريم والتوجيب اللازمة من خلال ألفاظه. من خلال ألفاظه. نعم. نيجي لماكس بلانك. ومن هو ماكس بلانك؟ من هو؟ صاحب نظرية الكم، كوانتم ثيوري، من أعظم النظريات مثلا في الفيزياء كمثل النسبية لأينشتاين سواء بسواء. ماكس بلانك ماذا قال؟ قال: العلم معبد يجب أن يعلق عليه لافتة تقول تحلى بالإيمان. دي مقولة. ومقولة تانية في مناسبة أخرى قال: إن العلم والإيمان يحاربان معركة شرسة ضد الجهل والإلحاد. ضد الجهل والإلحاد. وهذا ماكس بلانك الألماني. الجهل مقابل العلم والإلحاد مقابل الإيمان. إن العلم والإيمان، دي كلماته ترجمتها بالألمانية. إن العلم والإيمان يحاربان معركة شرسة ضد الجهل ضد الجهل والإلحاد. طيب دكتور، تعال خد عالم الفلك الأمريكي الشهير هارلو شبيلي، وده أستاذ في جامعة هارفارد ومن أعظم الفلكيين في القرن العشرين. ماذا قال؟
قال كلمة عظيمة لا يقولها كأنه مسلم. أنا وأنا بقرأ له شيء عجيب والله. ماذا قال؟ قال إن الكون كله عبارة عن 4 جواهر. الجوهر الأول الزمان، الثاني المكان، الثالث المادة، الرابع الطاقة. جواهر 4. جوهر 4، الزمان والمكان والمادة الطاقة، ده الكون كله. وهو فعلا كذلك. نعم. قال لك بقى إيه؟ أنا لو جبت هذه الجواهر ال4، الزمان والمكان والمادة والطاقة، وحضرت جميع زملائي العلماء من العالم كله، نعم، واديت لهم ما يلي: الوقت الكافي والفرصة المناسبة والقوة المطلوبة والحماس اللازم، هل يقدروا يركبوا لنا كون؟ نقطة. هو يعلق المستحيل لسبب: سيجدون أنفسهم مضطرون إلى جوهر آخر ليس من ذات هذه الجواهر، سماه الجوهر الأسمى، متجاوز عنها، الجوهر الأسمى. نعم. المتسامي عن هذه الجواهر، أو الجوهر الأعلى، أو جوهر الجواهر. وقال لي بقى كل الجواهر الأربعة محتاجة لهذا الجوهر الأسمى، وقالها بالإنجليزي indispensable، يعني لا يمكن الاستغناء عنه. تعرف indispensable بالإنجليزي يعني؟ هي ترجمة الصمد، وهو يتكلم عن الله. هذا هو، لكن بيتكلم بهذا لغة الفطرة دكتور. لغة الفطرة. نعم. وغير كده لماذا بيتكلم بهذا الأسلوب المتحفظ وهذا الأسلوب المقيد شوية؟ عارف زملاء العلماء لازم يخاطبوا بالمنطق والعلم وحاجة زي كده على مستوى. لكن هو الجوهر الأسمى في ظني هو الإله، هو الله سبحانه وتعالى. دكتورنا الفاضل، تفضل. الدعاية اللي أشوفها أنا حقيقة لنظرية داروين في المجلات، في الإذاعات، في المناسبات، في بعض الاحتفالات، في بعض المنتديات، يعني أظن أنها دعاية ضخمة. لك تفسير لهذا الشيء؟ طبعا. شوف، انظر حضرتك نعم إلى هذه المجلات. أشهر من المجلات عن ديسكفري، وبعدين ناشونال جيوغرافيك، وبعدين فوكس، وبعدين أركيولوجي، وبعدين أمريكان ساينتست. كل هذه المجلات مجلات عالمية ومحترمة جدا، ولكن عند التطور هي تطورية حتى النخاع. لأن الإديتورز اللي هم المحررين والمسؤولين عنها هم تطورون أصلا، فعملوا دعاية أهو. شوف، ونيتشر كمان، نيتشر ديت اللي بينشر فيها ده يعتبر. هذه مشكلة هنا يقع الإنسان العادي في قضية الإيحاء. يقول لك شوف التعليق عليها. نعم، الإيحاء دكتور. نعم، الإيحاء طبعا، الكثرة. شوف المجالات العلمية الشهيرة التي أخذت على عاتقها مسؤولية قيادة الترويج والدعاية لنظرية التطور تلعب دورا هاما، دي حتى أنت بتقولها، تلعب دورا هاما في تشجيع العامة على قبولها وتصديقها. حلوة كلمة العامة. العامة حلوة. معناها إيه؟ معناها مجلات للعلماء، لكن في الحتة ديت عاوزة تكسب شعبية للعامة أهي. طيب دكتور، أنت كأستاذ وأنا أيضا كمدرس. لا لسه لسه دلوقتي الدعاية لنظرية التطور. في بقى الجهة المضادة، احنا نجيب المجلات اللي مع التطور وننسى. نعم. يعني في صورة تالية. نعم، المجلات المضادة لهذه المجلات المضادة المعاكسة. شوف العلماء. نعم. شوف بقى، ده كتاب مايكل دانتون، داروينز بلاك بوكس. اما تقراه تحطيم الصندوق الأسود لداروين. شوف جمال العنوان. عنوان حلو. شوف العنوان حلو. تحطيم الصندوق وعلى لك هو صندوق الطيارة ما يبقاش أسود على فكرة، هو بيبقى لونه أورنج. بس أسود لأنه لا يتم الوصول إلى في حادثة، ربنا لأن باقي وقت قليل يا دكتور. مر سريع. طيب وعندك مثلا داروين اون ترايل، معناها محاكمة داروين. محاكمة داروين. ايفوليوشن ذا ثيوري ان كرايسيس، نظرية في أزمة. شوف العنوان. وهذا اللي عليها صور إنسان وقرد تحت. نوت باي تشانس، ليس بالمصادفة، ليس بالمصادفة. وده بيقول لك ايفوليوشن فوسيلز ستيل سي نو، يعني الحفريات بتقول لداروين لا، كلامك غير صحيح. ومين عاملينه؟ علماء أمريكا وأوروبا. على فكرة صدر 1000 كتاب لعلماء أمريكا وأوروبا ضد نظرية التطور لداروين. ولا تأخذ سمة الدعاية كما تأخذ أي بحث أو دعاية. وشوف هنا كما يؤيد نظرية ميثز داروينيزم، ميثز يعني خرافات الداروينية. دكتور حتى لا يدركنا الوقت، هل أنت كأستاذ جامعي والآن يشوفونك مثقفين وناس متنوعين في الانتماءات، هل معنى ذلك أنت لا ترى تدريس نظرية داروين في أسرع وقت باقي دقيقة؟ ردي أنا لا أخشى من تدريس نظرية داروين. أنا دارسها بس بشروط.
الشرط الأول على أنها نظرية، والنظرية يعني افتراضات تخطئ وتصيب. نعم. تاني حاجة أبين عورها. عورها دي كلمة قانونية، يقول لك في عوار في القانون ده أو في عوار في العوار، يعني أفند أخطائها ومغالطاتها وأيقونتها وخرافاتها. ورح نتكلم عن خرافات داروين دكتور. طبعا ده في حلقة شهيرة عندنا في النظرية في 7 خرافات. 7 خرافات في نظرية داروين. وبكل الثقل وبكل العلم وبكل الحيادية والتجرد والموضوعية هنتكلم عليها. ثالث شرط. ثالث شرط. أيوة. أنا بدرسها لطلاب مسلمين وطلاب مؤمنين بالله. نعم. في إطار الآية الكريمة التين 4 لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. إذا تمت الموافقة على هذه الشروط أنا أدرسها ولا مش خايف، لأن الشيخ الشعراوي لما أيام ما كنت مدرس مساعد وعمري أنا ذاك 27 سنة كنا بنعمل مناهج بيولوجي للجامعة العربية، وبعدين احتجنا لفتوى من الشيخ الشعراوي فقال نفس الكلام، فأنا أدرسها ولا أخاف. دكتور صبري بن مرداش، أستاذ دكتور سعود، شاكر لك على هذه الإفاضة، ورانا بحث طويل في هذا الموضوع إلى أن نصل إلى القول الفصل في القرآن الكريم عن خلق الإنسان. شكر الله لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.